اهلا وسهلا، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. يلا كتاب نكمل لكم الفيديوهات ديال الشمال. دوزنا صراحة اوقات زوينه، ولكن بحكم اننا لظروف صحية داكشي علاش ما كملت لكمش الفيديوهات. هنا كنا يلاه فطرنا ومن بعد شدينا transport. هاد المرة شادين الطريق ماشي لكاستياخو، شادين الطريق لتطوان، لانه بحكم ان حنا كاريين في مارتيل، يعني كنحاولوا اننا نستافدوا هكا، نخرجوا نشوفوا نكتشفوا البلايص اللي ما مشينا لهمش. صراحة كاستياخو زوين، فيه التقديه، فيه داكشي زوين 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 الصراحة الله، فيه داكشي اللي بغيتو، فيه البحر، فيه الحوت، فيه كل شيء. ومهم صراحة اجواء زوينة دوزناها واعرة. الشمال زوين بزاف، يعني اللي بغى يفوج او لا يبدل الجو او لا يسافر يمشي لشي بلاصة.